في أحلك اللحظات حين تبدو الدنيا مظلمة يأتي الفرج من حيث لا تحتسب، ويظهر المدد الإلهي كأنوار تضيء دروبك لتعيد إليك الأمل وتمنحك القوة للاستمرار. عندما تشعر بأن كل الأبواب قد أغلقت في وجهك، تذكر أن الله هو المفتاح الذي يفتح لك أبواب الرزق والسعادة، ويأتيك الفرج من حيث لا تدري ليؤكد لك أن رحمته واسعة. تظهر رحمة الله في أكثر اللحظات صعوبة، فتجد نفسك محاطا بأشخاص يدعمونك وأحداث تسير لصالحك، وكأن الكون يتآمر لمساعدتك لتدرك أن الله لا يترك عباده وحدهم. عندما تعاني من ضغوط الحياة وتبدو الأمور غير قابلة للتحمل، يأتيك شعور غريب بالطمأنينة، كأن هناك قوة خفية تسندك، وهذا هو المدد الإلهي الذي يحيط بك في كل حين. قد تتجاوز المحن والصعوبات لتكتشف بعد فترة أن تلك التجارب كانت الطريق الذي أوصلك إلى أعظم النعم، فتشكر الله على كل لحظة وتدرك أن المدد يأتي بعد الصبر. في لحظات الضعف تكون دعواتك هي الجسر الذي يربطك بالسماء، وعندما تستجيب السماء لدعواتك تشعر بأنك محاط برعاية الله، وكأن كل شيء حولك يزهر من جديد. عندما تكتفي من محاولاتك يأتيك الفرج كهدية غير متوقعة، لتكتشف أن الله كان يعد لك شيئا عظيما، وأن المدد يأتي دائما في الوقت المناسب. تتلاشى المخاوف والقلق عندما تشعر بأن الله يمسك بزمام أمورك، فتستعيد ثقتك بنفسك وتعلم أن كل المعوقات ما هي إلا خطوات على طريق النجاح الذي يخططه لك الله. كلما شعرت بالوحدة تذكر أن الله معك، وأنه يرسل لك المدد عبر الأصدقاء، العائلة، أو حتى من خلال لحظات السكون التي تجد فيها نفسك وتعيد شحن طاقتك. في خضم الأزمات وعندما يبدو كل شيء محاصرا تبرز رحمة الله كغيمة مطر بعد جفاف طويل لتنتعش بها أرواحنا وتعود الألوان إلى حياتنا، فتشعر أن الله كان دائما قريبا منك يراقب خطواتك. عندما تشعر بأن الدنيا قد عادت عليك بكل ثقلها يأتيك الفرج الإلهي كأنوار تتسلل من بين الظلال لتشعر قلبك بأن هناك دائما أملا، وأن الله يختار لك الأفضل حتى لو كنت تراه بعيدا في تلك اللحظة. في اللحظات التي تعتقد فيها أنك قد فقدت كل شيء يأتيك مدد الله كعناق دافئ من السماء، يذكرك بأن الحياة مليئة بالمفاجآت، وأن كل نهاية هي بداية جديدة تنتظرك في الأفق. قد تتعثر في طريقك وتظن أن كل الأبواب مغلقة، لكن الله يأتيك بمفاتيح جديدة تفتح لك آفاقا لم تكن في الحسبان، لتكتشف أن كل صعوبة كانت درسا ينقلك إلى مستوى أعلى من الوعي. عندما تحطمك الأوجاع يأتيك مداد الله في شكل لحظات من الفرح غير المتوقعة، لتعيد لك الإيمان بأن هنالك خيرا في كل شيء، وأن الله يزرع الأمل في قلوبنا حتى في أحلك الأوقات. في تلك اللحظات التي تشعر فيها بأنك محاصر بالشعور بالوحدة تجد أن الله قد أرسل لك روحا تتقاسم معك آلامك، لتذكرك بأن العواطف البشرية ليست وحدها، وإنما هي جزء من تجربة مشتركة نعيشها جميعا. قد تمر بأوقات عصيبة تجعلك تشك في قدراتك، لكن في اللحظة التي تحتاج فيها إلى دعم يرسل الله لك المدد عبر أصدقاء حقيقيين، أو حتى عبر تجارب تمنحك قوة جديدة لتدرك أن العزيمة تأتي من الداخل. عندما تتعرض للاختبارات تكتشف أن الله يختبر إيمانك بقوة،
وعندما تصل إلى نقطة الانهيار يأتيك الفرج كهدية ليعلمك أن الصبر والإيمان هما خير رفيق في رحلة الحياة. في أحلك اللحظات قد تكتشف أن الله يختار لك مسارات جديدة لم تكن لتفكر فيها، فتجد نفسك في أماكن لم تحلم بها، مع أشخاص يمدونك بالدعم، لتدرك أن كل شيء له غرض في خطة الله. عندما تدرك أن كل جهد تبذله ليس بلا جدوى، ويأتيك المدد من الله كإشراقة شمس جديدة، تشعر بأنك قادر على مواجهة التحديات، وأن الله يدبر لك الخير دائما حتى عندما تبدو الأمور صعبة. في تلك اللحظات التي تبدو فيها الحياة كفاحا مستمرا، يأتيك المدد من الله كنسمة هواء منعشة، ليذكرك أن كل صعوبة تحملها تساهم في تشكيل شخصيتك وتجعلك أقوى مما كنت تتصور. عندما تشعر بأنك قد وصلت إلى نقطة النهاية، تكتشف أن الله قد أعد لك بداية جديدة، فكلما انكسرت وجدته يعيد بناءك من جديد، ليرسخ في قلبك يقينا بأن الفرج يأتي دائما بعد الكرب. في زحمة الأيام الصعبة، حين تحاط بالتحديات من كل جانب، قد تكتشف أن الله يرسل لك إشارات صغيرة تدل على أنه معك، ككلمات لطيفة من صديق أو ابتسامة عابرة، لتعيد لك الأمل وتدفعك للاستمرار. تذكر أن الله لا يختار لنا السهل دائما، بل يعلم أن الصعوبات هي ما تصقل أرواحنا وتعلمنا دروسا قيمة. لذلك عندما يأتي المدد يكون أشبه بجائزة تأتي بعد مشوار طويل من الجهد والصبر. عندما تتأمل في تفاصيل حياتك ترى أن كل حدث كان له معنى، وأن الله قد أرسل لك المدد في أكثر الأوقات حاجة، ليعلمك أن الصبر والثقة هما المفتاحان اللذان يفتحان لك أبواب النعم. في خضم الأزمات قد يرسل الله لك ملائكة على هيئة أشخاص يمدون لك يد العون، فتشعر بأن الكون بأسره يتعاون لمساعدتك، لتدرك أن كل شيء في هذه الحياة مرتبط برحمة الله وعطفه. حينما تتأمل في الماضي ستجد أن كل المحن التي مررت بها كانت خطوات على طريقك نحو النضوج، وعندما جاءك المدد كان بمثابة ضوء ينير لك الطريق، ليفتح لك آفاقا جديدة لم تكن تتخيلها. عندما تشعر بأنك فقدت كل شيء يأتيك شعور لا يوصف بالسكينة، وكأن الله معك ليخبرك أن كل شيء سيتحسن، وأنه سيعيد إليك ما فقدته بأفضل مما كان. في اللحظات التي تشعر فيها بالإحباط تذكر أن الله يرى جهادك ويعرف ما تمر به، وعندما يرسل لك المدد يرسل لك أيضا رسالة قوية مفادها أن كل تعبك لن يذهب سدى، وأن النور سيظهر في نهاية النفق. في نهاية المطاف تعلم أن كل تجربة مررت بها كانت جزءا من خطة الله لك، وأن المدد الذي يأتيك ليس فقط للمساعدة، بل هو درس في الاعتماد على الله والثقة في حكمته.